ورحمة الله وبركاته. أنا جيت، مين عارفني؟ أيوة، أسمع كده، أنا ميشو. النهاردة معانا قصة البحر المالح، يلا بينا. كان يا مكان، يا سعد يا إكرام، وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان فيه 2 إخوات عايشين في قرية واحدة. الأخ الكبير كان غني جدا، والصغير كان يا عيني فقير. الأخ الكبير كان بيصرف فلوس كتير، والأخ الصغير ما كانش معاه فلوس حتى ياكل ولا يشرب، ومش بيلبس حلو، وكانت عيلته جعانة جدا من شدة الفقر. وفي يوم الأخ الصغير قرر إنه يروح لأخوه الغني عشان يطلب منه المساعدة، وقال له: ولادي مش لاقيين ياكلوا، اديني فلوس عشان أشتري لهم طعام. الأخ الكبير قال له: أنا مش هديك فلوس، امشي من هنا. الأخ الصغير مشي حزين وزعلان، وهو ماشي في طريقه قابل راجل عجوز شايل ربطة خشب، وكانت تقيلة عليه جدا. فقال له: استنى، أنا هشيل بدالك ربطة الخشب، وساعده. وهم ماشيين الراجل العجوز قال له: مالك يا ابني، شكلك حزين كده ليه؟ رد عليه قال له: عيالي جعانين ومفيش فلوس اشتري لهم اكل، انا يائس. العجوز قال له: اما نوصل البيت هديك حاجة هتعجبك جدا وهتخليك غني. ومشيوا لغاية ما وصلوا بيت الراجل العجوز. العجوز اداله قطعة كيك وقال له: خدها وامشي من هنا، هيقابلك 3 شجرات وراهم تل، وهتلاقي وراه التل ده كوخ صغير. الكوخ ده فيه 3 أقزام بيحبوا الكيك وهيشتروه منك. بيع الكيك ليهم، بس ما تطلبش فلوس، اطلب منهم مطحنة الحجر. وصل الأخ الصغير للكوخ وللأقزام ال3، وعمل زي ما الراجل العجوز قاله، وقال لهم: أنا عاوز المطحنة الحجرية بدل الفلوس. فقالوا: موافقين، بس خد بالك، دي مش مطحنة عادية، هتحقق لك كل اللي بتتمناه، وبعد ما تخلص أمنياتك غطيها بمفرش أحمر. خد المفرمة من الأقزام ورجع بسرعة لبيته. شاف زوجته وولاده جعانين جدا، وطلب من زوجته إنها تفرش مفرش على الأرض، وحط المطحنة على المفرش وطلب منها أكل وفاكهة كتير، وفضلوا ياكلوا لغاية ما شبعوا. طيب يا حبايبي، هيعمل ايه تاني؟ قعد يطلب من المطحنة عدس وفول ورز وحبوب، وكان بيبيعهم في السوق، وبقى عنده تجارة كتير. بقى غني وجاب منزل كبير، واشتروا لولاده كل اللي نفسهم فيه، وكانوا سعداء جدا. إلا أخوه الكبير حس بالغيرة إن أخوه بقى غني، والأخ الكبير قال: أنا لازم أعرف السر. استخبى في بيت أخوه من وراه عشان يعرف السر ده إيه. شاف المطحنة وسرقها وهرب من المدينة هو وأسرته، وركبوا مركب في البحر، وبدأ يطلب من المطحنة. طلب منها ملح. المطحنة قعدت تديله ملح لحد ما بقى كتير في القارب،
بس هو يا صحابي عشان مش كويس نسى إنه لازم يغطي المطحنة بمفرش بعد ما بيطلب اللي هو عاوزه. ولما نسى يغطيها طلعت ملح كتير وملت المركب بالملح. طبعا يا حبايبي الملح تقيل، المركبة غرقت بيه هو وأهله. وتوتة توتة أنا خلصت الحدوتة، وهسيبكم مع ميشو يقول لكم استفدنا ايه من القصة. باي. ميشو المشاميشو وصل. يلا بقى نقول استفدنا ايه من القصة. ان الاخوات لازم يساعدوا بعض، وان الاخ اللي معاه فلوس لازم يعطف على اخوه وقرايبه، ودي طبعا صلة الرحم. ليه بقى يا حبايبي؟ لان لو امتنعنا عن مساعدة الاهل ممكن ربنا ياخد منك الفلوس دي ويعطيها لغيرك. فلازم نقول الحمد لله دايما. أصدقائي، كل يوم فيه قصة جديدة وجميلة، واعملوا مشاركة بالقناة وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل يوم قصة جديدة.